نبدأ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأسأل الله عز وجل أن يجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، وألا يجعل فينا ولا معنا ولا بيننا شقيا ولا محروما. نسأل الله عز وجل أن ينفعنا أن يرزقنا العلم النافع، وأن ينفعنا بما نقول ونسمع. أيها الأحبة، كما رأيتم فإن هذا اللقاء بعنوان مدخل إلى علم التفسير. والحقيقة أن علم التفسير من أوسع العلوم في الشريعة الإسلامية، وعلم تداخل مع كثير من العلوم الأخرى. بل علم التفسير الذي هو جزء من علوم القرآن يعني يتداخل كثيرا مع علوم القرآن. ولو أردنا أن نحدد ما هو هذا المدخل لعلم التفسير، فنقول هو مجموعة المعلومات التي تنظم مسيرة العلم من خلال مفهومه ومصطلحاته. معلومات تنظم هذا العلم من خلال المنهج، وكذلك من خلال المصطلحات التي تكون مختصة بهذا العلم، وأيضا تاريخه ومنهجه. فإذن مجموعة المعلومات التي تنظم مسيرة العلم من خلال مفهومه ومصطلحاته وتاريخه ومنهجه. ما هو هذا العلم؟ ما هو مفهومه؟ مصطلحاته الخاصة به، تاريخه، كيف تدرج هذا العلم حتى وصل إلى ما وصل إليه في زمننا هذا. والعلاقة بين التفسير والعلوم الأخرى هي علاقة أيها الأحبة تكاملية. فمثلا تجد أنه يعني يتداخل مع علوم اللغة العربية من نحو وبلاغة ونحوها، وكذلك كما ذكرنا مع علوم القرآن، وهي أولى بذلك، من أسباب النزول، وكذلك ما يتعلق ما يتعلق بآي القرآن وفواصلها والوقف والابتداء ونحو ذلك. فكل هذه علوم يعني التفسير يعني يكون معها في منظومة متكاملة. لكن إذا أردنا أن نبين ما هو التفسير، ما هو التفسير؟ علم التفسير هذا يخرج كثيرا من العلوم التي قد تتداخل معه. علم التفسير أيها الأحبة هو من فسر الشيء وأظهره وبينه، فمعناه بيان معنى الكلمات، بيان معنى التراكيب التي في كتاب الله عز وجل. ثم بعد ذلك يكون الانطلاق لما بعدها من العلوم التي تكون مكملة لهذا العلم. لكن يعني لو حصرنا التفسير في هذا المفهوم لوجدنا أن كتب التفسير مليئة بغير هذا الأمر. فتجد أنهم يذكرون فيما يتعلق بالأحكام الفقهية، وأحيانا يستطردون
خاصة في كتب التفاسير التي اعتنت بالأحكام أحكام القرآن الكريم. وكذلك يستطردون فيما يتعلق في بعض في الإعراب ونحو ذلك، وبعضها تستطرد فيما يتعلق بأصول الفقه وغيرها، وبإذن الله عز وجل سنأتي إلى شيء من هذا. لا بد لكل علم أيها الأحبة من 3 ركائز، وهي المصطلحات، مصطلحات العلم. فأي علم مستقل لا بد له يعني من مصطلحات، وهذه فيما يتعلق بالتفسير يعني أكثر ما تذكر في أصول التفسير، وفيما يتعلق بالقواعد، قواعد التفسير ونحوها. ثم أيضا تاريخ العلم سواء التفسير أو غيره، هذه من مرتكزات قلنا المصطلحات في البداية، ثم بعد ذلك التاريخ، تاريخ العلم، نشأته ثم تطوره، التأليف فيه، يعني المتقدمين فيه والمتأخرين، منهجهم هل يختلف عن يعني المتقدمين عن المتأخرين ونحو ذلك. ثم أيضا المنهج المختص بهذا العلم، المنهج المختص بأي علم، هذا المرتكز الثالث. المنهج المختص بهذا العلم وهو علم التفسير، ولعلنا نأتي إلى شيء من تفصيل التاريخ وكذلك منهج التفسير. فتاريخ العلوم، فتاريخ علم التفسير هو أولا ابتدأ من متى؟ من زمن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. فالنبي صلى الله عليه وسلم أحيانا كان يفسر لهم بعض الآيات، مثل قوله صلى الله عليه وسلم: ألا إن القوة الرمي، حينما ذكر يعني قول الله عز وجل: وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. فالقوة هنا فسرها النبي صلى الله عليه وسلم بماذا؟ بالرمي. وكذلك كان أحيانا يشكل بعض الآيات على أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم. فمثلا لما نزل قول الله عز وجل: إن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فشق ذلك على أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: قولوا سمعنا وأطعنا، وكأنه يحذرهم مما قالت الأمم السابقة من قولهم سمعنا وعصينا ونحو ذلك. فأنزل الله عز وجل بعدها: لا يكلف آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. ثم أنزل الله عز وجل: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. وبين النبي صلى الله عليه وسلم أن هذه الأمة عفي عنها الخطأ والنسيان وما استكرهت عليه وما حدثت به أنفسها ونحو ذلك. ثم أيضا كذلك يعني من الأمثلة على ذلك النبي صلى الله عليه وسلم حينما نزل قول الله عز وجل: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. فجاء إليه بعض الصحابة وقالوا: يا رسول الله، أينا لم يظلم نفسه؟ ففسر النبي صلى الله عليه وسلم هذه الآية لهم وبين لهم أن الظلم هنا ما معناه الشرك. وقال: أما سمعتم ما قال العبد الصالح، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: من هو؟ لقمان في سورة لقمان قال: يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. إذن النبي صلى الله عليه وسلم كان يفسر الآيات ويوضح المشكل، يعني كما أشكل الخيط الأبيض من الخيط الأسود على عدي بن حاتم رضي الله عنه، فبين النبي صلى الله عليه وسلم له أن المعنى ليس كما تصور من أنه جعل خيطين أبيض وآخر أسود، بل أنه ظهور الفجر الصادق، يعني بيان الفجر ووضوحه من غيره. وهذه كثيرة في عهد النبي صلى الله عليه وآله وسلم،
ولكن لم يكن هناك كثير من الآيات، أو عفوا ليس أكثر التفسير هو في زمن النبي صلى الله عليه وسلم. لماذا؟ لأنهم كانوا عربا يفهمون القرآن فينزل القرآن ويفهمونه كما بين الله عز وجل بلسان عربي مبين، فهو واضح لهم بين، ليس لديهم فيه أي إشكال إلا بعض الإشكاليات اليسيرة التي يبينها النبي صلى الله عليه وآله وسلم. ثم بعد ذلك جاء عصر بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم وعصر الصحابة، وكانوا يفسرون القرآن كبار صحابة النبي صلى الله عليه وآله وسلم. ولكن ممن برز في تفسير القرآن من الصحابة هو عبد الله بن عباس ابن عم النبي صلى الله عليه وسلم، الذي دعا له النبي صلى الله عليه وآله وسلم بأن يعلمه الله عز وجل التأويل وأن يفقهه في الدين، فاستجاب الله عز وجل دعوة نبيه صلى الله عليه وآله وسلم. وعبد الله بن عباس من كبار الصحابة ولا من صغارهم؟ من صغار الصحابة، لكنه كان صاحب قلب عقول ولسان سؤول، ولذلك كان أغلب التفاسير التي رواها ابن عباس عن أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم. ابن عباس كان يأخذ عن كبار الصحابة، لأن النبي صلى الله عليه وسلم توفي وعمر ابن عباس تقريبا في سن 12 أو 13 من عمره رضي الله عنه وارضاه. ابن عباس ولد متى؟ في حصار الشعب، والنبي صلى الله عليه وسلم محاصر في شعب أبي طالب قبل هجرة النبي صلى الله عليه وسلم بسنوات يسيرة، تقريبا كان عمره في 13 ونحوها لما توفي النبي صلى الله عليه وآله وسلم. ثم بعد ذلك ابن عباس لم يكن في بداية الأمر بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم يحتاج الناس إلى علم مثل ابن عباس، ولذلك لما قال للأنصاري تعال معنا نسأل أو هلم نسأل أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم كبار الصحابة، فقال له أتظن أن الناس يحتاجون إليك، أو كلمة نحوها، وفيهم كبار الصحابة من أمثال أبي بكر وعمر وغيرهم من العشر المبشرين بالجنة، وممن شهدوا مع النبي صلى الله عليه وسلم التنزيل في بدر، وممن كذلك كانوا مع النبي صلى الله عليه وسلم في بيعة الرضوان في صلح الحديبية في السنة 6 من الهجرة، وكان عددهم 1400، وغيرهم ممن لازموا النبي صلى الله عليه وآله وسلم. ثم فانطلق ابن عباس رضي الله عنه وارضاه يأخذ العلم عن أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم عن كبارهم، حتى صار مرجعا من مراجع العلم. ولذلك قال الأنصاري بعد سنوات، ابن عباس بقي تقريبا 40 سنة يعلم العلم ويدخل عليه الناس يسألونه في التفسير وفي الفقه وفي أشعار العرب وفي غيرها، فأصبح مرجعا في العلم. فقال الأنصاري والله لقد كان هذا القرشي أعقل مني، لأنه كان ينظر ماذا؟ ينظر إلى المستقبل رضي الله عنه وارضاه. ولذلك عمر بن الخطاب كان يجلسه مع كبار الصحابة في عهده رضي الله عنه وارضاه، في عهد عمر كان يجلسه مع كبار الصحابة، وكأنهم وقع في أنفسهم بعض الشيء، إلا أن عمر رضي الله عنه وارضاه أراد أن يبين لهم تميز ابن عباس رضي الله عنه وارضاه، فسألهم عن إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. فقالوا نفهم منها أنهم إذا جاء فتح الله عز وجل على نبيه صلى الله عليه وسلم، وكذلك دخول القبائل أفواجا، فلم يعد الدخول فردا في الإسلام، بل أصبحت القبائل تدخل في دين الله عز وجل.
فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا، يعني أكثر من التسبيح والاستغفار. فقال: ما رأيك يا ابن عباس؟ فقال: هذا دليل على دنو أجل النبي صلى الله عليه وآله وسلم. فقال عمر بن الخطاب: ما أفهم منها إلا ما فهمت منها. فكان فيه نباهة وفيه استنباط. لماذا؟ لأن كثير من العبادات ختمت بماذا؟ بالأمر بالاستغفار، فقاس هذا الأمر على ذاك واستنبط أن مهمة النبي صلى الله عليه وسلم قد انتهت أو أوشكت على الانتهاء، فعند ذلك يكثر من الاستغفار والتسبيح. ثم بعد ذلك كان لابن عباس طلاب كثر، منهم مجاهد بن جبر المتوفى سنة 105، وسعيد بن جبير الذي قتله الحجاج سنة 400، يعني مجاهد توفي بعده بكم؟ بسنة، وعكرمة وغيرهم. ولذلك ورد عن بعض يعني المفسرين أنه قال أن أعلم الناس بالتفسير هم أهل مكة. ابن عباس كانت مدرسته في مكة رضي الله عنه وارضاه. ثم أخذ هذه كذلك، يعني بعد ابن عباس كانت هناك طبقة أخرى وهم بعد الصحابة، وهم التابعون، منهم كما ذكرنا سعيد بن جبير ومجاهد وغيرهم. وقد ذكر أن عبد الملك بن مروان المتوفى سنة 86 من هجرة النبي صلى الله عليه وسلم، وهو خليفة أموي، نعم، أنه طلب من سعيد بن جبير أن يكتب له تفسيرا، فكتب له تفسيرا، وقيل أنه وجد ذلك التفسير في خزانة عبد الملك بن مروان. وهذا يعني متقدم جدا في التأليف، لكن لم يصلنا مثل هذه يعني التفاسير أو هذه الكتابات أو هذا التدوين، إنما وصل بعده يعني من ألفوا بعده بعد 100. ولعل من أوائل من وصل إلينا تأليفه مقاتل بن سليمان المتوفى سنة 50 و100 من هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم. وكل هذه كانت تفسيرات بماذا؟ يعني الإسناد، تفسيرات بالرواية، وهذا الذي يسمى التفسير بالمأثور، يعني ما أثر عن النبي صلى الله عليه وسلم، ما أثر عن أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، ما أثر عن التابعين. وكانوا هذه الفترة كانت خاصة في عهد الصحابة، ثم التابعين ربما في بداية عصر التابعين كانت الأمور فيما يتعلق بالاحتجاج باللغة، العصر الذي يعني يحتج به في اللغة، لم تكن تدخل عليهم ما يتعلق بالعجمة وما يتعلق باختلاطهم بغير العرب، فكانوا يفهمون القرآن ويفهمون يعني بلسانهم ويعرفون تفسيره دون أن يبين لهم إلا في بعض الكلمات اليسيرة. وعصر الاحتجاج اختلف فيه، لكن هو في تقريبا 120 إلى 150 أو نحو ذلك. ثم بعد ذلك كان التفسير في عصر الصحابة والتابعين قد استوعب تقريبا جميع القرآن الكريم، خاصة فيما يتعلق يعني بعد 200، يعني أصبحت هذه الطبقات الثلاث وتابعي التابعين أصبحوا قد جاءوا على أغلب تفسير كتاب الله عز وجل. ثم أيضا يعني هذا التفسير كما ذكرنا هو التفسير بالرواية عن ابن عباس، عن مجاهد، عن غيرهم من التابعين من الصحابة والتابعين،
أيضا الرواية عن النبي صلى الله عليه وسلم أو عن أصحابه أو عن يعني وقت نزول هذا الكتاب العزيز أو نزول بعض هذه الحوادث، يعني كانوا يروونها. ولذلك فمثلا يعني اختلف المفسرون فيما يتعلق بقول الله عز وجل، هذا على سبيل المثال، لأنهم كانوا عاصروا التنزيل. من هم؟ أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم عاصروا التنزيل، فكانوا يعني يبينون القرآن الكريم ومعانيه وتفسيراته من خلال ما شاهدوه. فحينما فسر ابن عباس مثلا قول الله عز وجل والعاديات ضبحا فالموريات قدحا، قال هي الخيل تعدو ويصبح هناك قدح حينما تصطدم حوافرها بماذا؟ بالصخر ونحو ذلك. فقال علي بن أبي طالب، يعني لم يوافقه علي بن أبي طالب، لأن هذه الآيات نزلت وهذه السورة نزلت حينما فتح المسلمون خيبر في أي سنة؟ في السنة 7 من هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم. فقال لم يكن معنا خيول إلا فرسين، وهذه هي المقصود بها الإبل والعاديات ضبحا. لكن أغلب المفسرين الآن على أنها ماذا؟ الخيل، على قول ابن عباس الأول، مع أن ابن عباس يقال أنه رجع إلى كلام علي بن أبي طالب. علي بن أبي طالب رضي الله عنه وارضاه أكبر منه وأفضل منه وأعلم منه. لكن لو قلنا أنها تفسير بالمثال، فكل ما كان يعدو وكل ما كان يعني لحوافره اصطدام ونحو ذلك وله صوت عند العدو ضبحا، فإنه يدخل في تفسير هذه السورة. ثم أيضا ما يتعلق بعد هذه المرحلة، يعني بدأت في عصر مبكر وفي وقت متقدم بيان ماذا؟ بيان بعض الألفاظ الغريبة، وأيضا ألف في هذا كتب، فمنها مثلا الكتاب أبو عبيدة معمر بن المثنى، وكذلك غريب القرآن ابن قتيبة الدينوري. هذه يعني كتب بدأوا في تأليفها، وكان الاهتمام على المعنى، ولذلك تجدون فيها ماذا؟ بعض الاستشهادات بالأشعار ونحوها. لم يكن هذا معروفا من قبل، إنما الذي كان معروفا هو التفسير بالإسناد، بالرواية، بالمأثور عن النبي صلى الله عليه وسلم، عن الصحابة، عن التابعين ونحو ذلك. ثم يعني تطور الأمر وبدأت مرحلة أخرى، وهي من مراحل تفسير كتاب الله عز وجل، وهي نقطة تحول في هذا العلم، وهي مرحلة ما بعد كتاب من أعظم الكتب في التفسير إلى الآن، تفسير ابن جرير الطبري، المتوفى سنة 310 من هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم، واسم كتابه جامع البيان عن تأويل آي القرآن. محمد ابن جرير الطبري، ماذا يكنى؟ أبو لا قال يكثر في تفسيره، قال أبو جعفر. أي نعم، أبو جعفر. فهذه مرحلة أخرى. لكن خلونا نعود إلى مرحلة الصحابة أيها الأحبة، تفسيرهم مهم جدا، وكذلك التابعين
خاصة كبار التابعين ومن أخذوا عن الصحابة. لماذا؟ لأن الصحابة كان عندهم مميزات، شاهدوا التنزيل حضروا أين نزلت، لذلك قال عمر: أعرف أين نزلت وكيف كان النبي صلى الله عليه وسلم ونحو ذلك. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا، يوم الجمعة بعرفة والنبي صلى الله عليه وسلم واقف بعرفة ونحو ذلك. فهؤلاء يعني حينما ينزل عليهم القرآن ويذكر هذه الحوادث التي عاينوها وعايشوها بأنفسهم، مثل قول الله عز وجل: يسألونك عن الأنفال. ما معنى الأنفال؟ فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. نزلت في أي غزوة الأنفال؟ تذكر أي غزوة من غزوات النبي صلى الله عليه وسلم؟ بدر. أي نعم. الأنفال ما هي الأنفال؟ الغنائم. اختلفوا على الغنائم فنزلت يسألونك عن الأنفال. هي ما معنى الأنفال؟ الغنائم التي غنموها من المشركين بقتال. الفيء في سورة الحشر ما هو؟ الذي كان يعني بدون قتال. نعم. طيب، النبي صلى الله عليه وسلم حينما اختلفوا الله عز وجل أنزل عليهم: فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. ثم قسم النبي صلى الله عليه وسلم الغنائم في وادي الصفراء وهم عائدون إلى المدينة، من بدر إلى المدينة. فهؤلاء شاهدوا كما ذكرنا التنزيل على النبي صلى الله عليه وآله وسلم، يعرفون هذه الحادثة، عايشوها بأنفسهم، رأوها، فهموا ماذا أراد الله عز وجل منها يعني فهما كما أراده الله سبحانه وتعالى أن يفهموا. لم يكن هناك مؤثرات أخرى أيضا، هم كانوا عربا ولم تدخل عليهم العجمة ولم يختلطوا بغيرهم إلا متأخرا. ثم أيضا كان عندهم سلامة المنهج، منهجهم قال الله وقال رسوله صلى الله عليه وسلم، متبعون لما جاء عن الله عز وجل وجاء عن رسوله صلى الله عليه وآله وسلم. ولذلك الله عز وجل اختارهم لصحبة النبي صلى الله عليه وسلم، ترى اختيار من الله عز وجل. ثم لم يكن هناك أحزاب ومناهج ومتعددة ومختلفة وطرق ومذاهب أبدا. يعني الفتن صحيح أنها جاءت في بعد وفاة من؟ لا، هي قال إن حديث حذيفة لما سأله عمر فقال عن الفتنة التي تموج كموج البحر أو كما قال، فقال: ما لك ولها يا أمير المؤمنين، إن بينك وبينها بابا. عمر فهم أنه هو الباب، قال: أيفتح أم يكسر؟ قال: بل يكسر. فجاءت الفتن من بعد عمر بن الخطاب رضي الله عنه وارضاه، عهد عثمان قتل في فتنة ورضي الله عنهم أجمعين. قالوا حتى حينما سألوا حذيفة: هل كان يعني يعلم عمر أنه هو الباب؟ فقال: نعم، يعرف كما أن دون الليلة غدا أو كذا أو نحو هذا، أو كما أن دون اليوم غدا أو نحو هذه العبارة، يعني كما يعلم أن بعد هذه الليلة غدا أو قبلها يوم أو نحو ذلك، يعني تأكيدا لعلم عمر رضي الله عنه وارضاه. فجاءت الخوارج ثم بعد ذلك المرجئة، وبعد ذلك انتشرت فرق
ومذاهب ونحل، وجاء المعتزلة وغيرهم، وأيضا كانت هناك مذاهب فقهية، وإن كان هذا يعني اختلاف كان فيه يعني وظف التوظيف الصحيح، فإن فيه يعني تباين للعلماء ولتأصيلهم ونحو ذلك، وإثراء في الحركة العلمية للأمة الإسلامية الاختلاف الفقهي، ولكنه أيضا أثر حتى في تفسير القرآن الكريم. ولذلك الصحابة لم يكن عندهم مذاهب حتى فقهية، وهي مذاهب فقهية لم تكن موجودة في ذلك الوقت، فكانوا لغتهم سليمة، منهجهم سليم، قصدهم أيضا سليم، لم تشوبه شائبة، فكان تفسيرهم تفسيرا عظيما يجب العناية به والاهتمام به. ثم أيضا هنا يعني أمر آخر، وهو ما يتعلق بموضوع التفسير بالمأثور. التفسير بماذا؟ بالمأثور. كان يركز على ماذا؟ أيوة، هو الأسانيد، لكن بعد الأسانيد هل كان تفسيرا متوسعا؟ وتفسير يعني سليم كما ذكرنا، وتفسير واضح، وتفسير لكن أنا أقصد يركز على ماذا؟ هل كان يركز على الإعراب أو على البلاغة أو على مثلا الأحكام الفقهية، أو يركز على ما يتعلق بأصول الفقه، أو كان يعني يذكر الفوائد ونحو ذلك؟ بيان، يعني بيان معاني الآيات فقط، تفسير توضيح فقط. قال ابن عباس كذا هو كذا، صح ولا لا؟ ما تلاحظون هذا؟ جاء عن مجاهد أنه كذا، ما في تطويل في غالبه. فكان يركز على ماذا؟ على أغلب التفسير المأثور الذي أثر عن الصحابة والتابعين، كان يركز على المعنى فقط. ثم بعد ذلك تطور علم التفسير ودخلت فيه علوم أخرى. طيب، نأتي إلى مرحلة ما بعد بن جرير الطبري. ما بعد بن جرير الطبري طبعا هو ألف كتاب عظيم، وهو هل فيه بالرأي أو بالرواية؟ ماذا؟ بالمأثور؟ إيش؟ على الرأي. جميل. لكن الآن يمكن لماذا يغلب؟ هل أنت قرأت فيه أو اطلعت عليه؟ هو فعلا في روايات مطولة، أحيانا أسانيد مطولة، ثم تأتي الرواية طويلة. لكن أيضا فيه جانب آخر، وهو التفسير بالاجتهاد والرأي، وأيضا التصويب وذكر القراءات وذكر يعني
أولى القراءات ونحو ذلك، والترجيح وذكر الشواهد من شعر العرب ومن أقوالهم، وربط الآيات بعضها ببعض وأشياء كثيرة. فابن جرير هو مدرسة في التفسير، ابن جرير كتابه مدرسة في التفسير. ويعني كان قد ألفه في 8 سنوات رحمه الله، وأملى على طلابه، حتى أنه لما ذكر لهم أنه سيملي عليهم فكان يريد أن يملي عليهم قالوا 30,000 صفحة أو نحو ذلك، ثم اختصر لهم في 3,000. فقالوا حينما ذكر لطلابه هذا قالوا: يا إمام تفنى الأعمار وما انتهينا. فقال: إنا لله ماتت الهمم. ثم ألف هذا التفسير أنتم رأيتموه الآن، يعني لعل من أفضل الطبعات هي طبعة التركي، وهو موجود أيضا حتى في الباحث القرآني لمن أراد يعني أن يطلع على بعض التأويلات والتفسيرات فيما يتعلق بابن جرير الطبري. ابن جرير الطبري أيضا أهمية تفسيره أنه أيضا يذكر كيف تفسر، يعني يعلمك تقرأ في تفسير ابن جرير، تستفيد في أصول التفسير، تستفيد في قواعد التفسير. كلام مختصر أحيانا لكن كبير جدا، ولذلك العناية به مهمة. وهناك دراسات في تفسير ابن جرير الطبري، دراسات في ترجيحه، في ما يتعلق بالشواهد الشعرية عنده، فيما يتعلق ب يعني فيما يتعلق بالقراءات ونحو ذلك التي ذكرها، فيما يتعلق بالأسانيد التي ذكرها. ولا زال الكتاب يعني كما ذكرنا مدرسة، وحينما تقرأه لا ينقضي عجبك في كيف أن الله عز وجل منحه هذا الفهم الواسع وهذا الحفظ الكبير وهذا التبحر، حقيقة تبحر في جميع العلوم. طيب، حتى أنهم ذكروا أن الشواهد الشعرية التي أوردها أكثر من 1000 بيت في هذا الكتاب. طيب، جاء بعده من جاء بعد ابن جرير الطبري، فلا بد أن يكون لابن جرير تأثيرا عليه من المفسرين، كل من جاء بعده. وكانت مرحلة أخرى من مراحل التفسير. ابن جرير قلنا توفي متى؟ 310. ثم جاء بعده من ألف التأليفات أيضا متوسعة، يعني ابن جرير يعتبر من الكتب المتوسعة. احنا لازلنا الآن في التاريخ. جاء ابن عطية الأندلسي، ما اسم تفسيره؟ عبد الحق بن غالب الإمام القاضي. ابن عطية الأندلسي أيضا. لا المحرر الوجيز في تفسير القرآن العزيز، هذا لابن عطية. وأيضا هذا من الكتب المتوسعة جدا، وأيضا يذكر القراءات والترجيحات ونحو ذلك والأحكام الفقهية وغيرها جدا، والإعراب، ومتوسع. وهذا أيضا كان من المتقدمين أظن في القرن الخامس والقرن الرابع. وأيضا ثم جاء بعده من جاء من المفسرين، منهم ابن كثير، وكذلك القرطبي في أحكام القرآن،
وغيرهم، زاد المسير ابن الجوزي، وإلى أن وصلنا إلى الكلبي في كتابه التسهيل، وإلى المتأخرين إلى الوقت الحاضر. لكن بداية ابن جرير هو مرحلة أخرى من مراحل التفسير، محور. فإذا كان عبد الله بن عباس في زمن الصحابة، وإذا كان شيء فارق في التفسير بالمأثور، فإن ابن جرير في التأليف والتوسع ونحو ذلك هو أيضا شيء فارق فيما يتعلق بهذا الأمر. فما بعده كما ذكرنا لابد أن يكون له فضل عليهم. ثم أيضا هناك منحى آخر، وهو المنحى البلاغي، كيف أن القرآن وبلاغته والتقديم فيه والتأخير والإعجاز في نظمه وبيانه. فهذا يعني كان قد بدأ فيه الجرجاني في ذكر هذا الأمر وفي التأصيل له، لكنه لم يأتي إنسان على تفسير كتاب الله عز وجل بهذا الأمر وتوظيف هذه القواعد وهذه الأمور إلا من الزمخشري في كتابه الكشاف. فهذا أيضا كان مرحلة أخرى فيما يتعلق بالبيان والإعجاز ونحو ذلك. والزمخشري محمود هذا ماذا كانت عقيدته؟ معتزلي، هذه الإشكالية. لكن يستفاد فيما يتعلق بالبيان والبديع النظم ونحو ذلك، في التقديم والتأخير، في الأسلوب، يستفاد من هذا التفسير الكشاف، استفاد منه. وأيضا ينتبه لما ذكر من العقيدة التي فيها اعتزال، الله المستعان. طيب، يعني يمكن أن نقول أن هناك تصنيفات في التفسير بدأت تنحو، كل تفسير ينحو منحى أو يكون فيه شيء غالب عليه. فمثلا التفاسير التي اعتنت بالإعراب، البحر المحيط لمن؟ لأبي حيان. نعم، ابن حيان ولا أبي حيان؟ نسيت والله. على كل لأبي حيان أظن. أي نعم، الأندلسي. أنت من اللي قال ابن حيان؟ طيب، كذلك يعني السمين الحلبي، الدر المصون. كذلك في الفقه كما ذكرنا القرطبي الجامع لأحكام القرآن، وكذلك الجصاص في أحكام القرآن، وكذلك ابن العربي. إيش مذهبه ابن العربي الفقهي؟ المالكي. نعم، المالكي عنده ماذا؟ أحكام القرآن. فهذه غلبت عليها ماذا؟ الفقه. ولذلك بعضهم لما جاء لتفسير مثلا قول الله عز وجل فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا، جاء وفسر اللقطة، ذكر أحكام اللقطة، يعني مع أن شيء بسيط بس يدخل منه إلى هذا الفقه فيتوسع في الفقه. وذكر لقطة الحرم، وذكر لقطة الإبل أو غيرها من بهيمة الأنعام ونحو ذلك، فيتوسع في هذا. فهذه تسمى كتب الأحكام القرآن، وهي تفاسير لكن تهتم أكثر شيء بآيات الأحكام. كذلك في أصول الفقه ممكن يعني متناثرة، أكثر شيء تجدها مثلا في كتاب الرازي
مفاتح الغيب، ويسمى أظن التفسير الكبير للرازي، تجده أكثر يعني من ذكر بعض يعني الأشياء في أصول الفقه. في البلاغة كما ذكرنا الزمخشري. هناك كتب يعني متوسعة في كل شيء كما ذكرنا، مثل المحرر الوجيز بن عطية، يعني تستفيد منها في أشياء كثيرة. كذلك الطبري، كتاب الطبري، تفسير الطبري. طيب، الطالب العلم يبدأ بماذا؟ أول شيء يبدأ بمعرفة المعنى، أول شيء يركز على التفسير. ما هو التفسير؟ معرفة المعنى، معنى اللفظ أو التركيب، يعني من كتاب الله عز وجل. فمثلا قول الله عز وجل: يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي في كتاب، قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو. لا يجليها، ما معنى لا يجليها؟ لا يكشفها ويظهرها. قال لا يجليها لوقتها إلا هو، ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها. ما معنى حفي؟ إيش؟ كأنك حريص عليها، كأنك حريص على معرفة وقتها. والنبي صلى الله عليه وسلم لم يكن حريصا على معرفة وقت الساعة. حينما جاء ذلك الأعرابي وقال: يا رسول الله متى الساعة؟ قال: ماذا أعددت لها؟ هذا هو السؤال الأهم. فمعرفة مثل هذه الألفاظ، معرفة المعاني، معرفة معنى اللفظة نفسها، ومعرفة معنى الآية كاملة، تركيب، هذا مهم جدا. ولذلك طالب العلم يبدأ بماذا؟ بالمفردات، مفردات القرآن الكريم، معانيها. وهناك كتب كثيرة، وأحيانا تكون بعض المصاحف مطبوعة في الهامش، هذه ممتازة، تقرأ الآيات وتعرف الألفاظ الغريبة. طبعا العرب يعرفون، يعني لا يحتاجون إلى معرفة كثير من الألفاظ التي وردت مثلا في القرآن الكريم. قل سيروا في الأرض، واضحة صح ولا لا؟ لكن ربما غير العرب يحتاجون إلى كل لفظة يعرفونها، فهذا أمر يعني ينتبه إليه. أيضا العرب في قديم الزمان كانوا يعرفون أكثر، لذلك النبي صلى الله عليه وسلم كما ذكرنا أنه لم يعني يبين جميع معاني القرآن الكريم، لأنه ما كان الحاجة موجودة. ثم جاء الصحابة وكان الحاجة يعني أكثر، ثم جاء التابعين وكانت الحاجة أكثر من عصر الصحابة لاختلاطهم وبعدهم عن اللغة العربية. لكن أحيانا تكون الكلمة موجودة عند بعض القبائل وبعضها ليست موجودة، ونحن الآن أيضا كذلك نحتاج إلى معرفة هذه المعاني أكثر مما سبق، يعني من القرون المفضلة. لماذا؟ لأننا ابتعدنا أيضا عن اللغة العربية ودخلت اللهجات ونحو ذلك، دخلها شيء من التغيير. طيب، قلنا مفردات القرآن مع حفظ الإنسان، مع مروره، قراءته في ختم القرآن، قراءته في أي وقت يقرأ يستشكل عليه شيء يذهب يعرف المعنى. ثم أيضا التراكيب، يعني يعرف معنى الآية كاملة، ماذا يقصد منها. هناك تفسير المختصر أو المختصر في التفسير، وهذا جيد وموجود مع تطبيق آية، هذا إذا أردت شيء مستعجل. وأيضا
وأنت تقرأ أشكل عليك شيء ادخل عليه مباشرة تجده. أيضا التفسير الميسر، هذا كان من تأليف نخبة من العلماء بإشراف أو برعاية ماذا؟ مجمع الملك فهد لطباعة المصحف الشريف، تفسير الميسر. هذا أيضا جيد فيما يتعلق ب يعني فهم معاني كتاب الله عز وجل. ثم أيضا مرحلة أخرى وهي أيضا مرحلة مهمة فيما يتعلق بفهم أيضا معاني التراكيب ونحو ذلك. أحيانا ذكر القراءات، أحيانا يكون اختلاف يعملون تعملون. هذه نأتي إلى كتب مثلا الجلالين وغيره. التسهيل لمن؟ لا التسهيل ذكرناه، ابن جزي الكلبي الأندلسي رحمه الله. فهذا كتاب مسهل، يعني بإمكانك أن تقرأه وأن تستفيد منه. من حيث الفوائد، أن تريد فوائد، أحيانا تأتيك آية وتريد فوائدها، تريد أشياء تدبرية فيها، تريد فوائد مجموعة لك في أحكام أو نحو ذلك، وبأسلوب مختصر وسهل وبأسلوب مقارب للغة العصر. تذهب إلى ماذا؟ إلى كتاب السعدي. كتاب السعدي أحيانا كتاب السعدي لا تجد فيه، يعني تقرأ ما تجد فيه الألفاظ الغريبة أو شرحها أو نحو ذلك، ما تجد فوائد، تجد تدبر، تجد يعني معاني عظيمة إيمانية أو نحو ذلك. فهذا ينتبه له. السعدي مرحلة بعد مرحلة المختصر والميسر في القرآن الكريم، في تفسير القرآن الكريم. ثم تأتي بعد ذلك إلى الكتب أو التفاسير التي فيها شرح وآثار ونحو ذلك، منها كتاب ابن كثير، وكذلك كتاب زاد المسير لابن الجوزي. زاد المسير لابن الجوزي، هذه كتب فيها توسع وفيها شرح وفيها آثار ونحو ذلك. ثم كما ذكرنا بعد ذلك تبحر فيما شئت من العلوم، لكن أهم شيء أن تعرف المعنى، أن تعرف ما هو المراد من هذه الآية باختصار، تفسير. ثم بعد ذلك تتطرق إن شئت تريد فقها، إن شئت تريد بلاغة، فهناك تفاسير وذكرناها. إن أردت إعرابا ونحو ذلك فأيضا لها كتبها. فعند ذلك يعني تعرف أين تذهب، ماذا تريد. لكن بعد المرحلة الأولى وهي مرحلة إن أردت تدبر وفوائد ونحو ذلك، كما ذكرنا تفسير السعدي رحمه الله. طيب، من أيضا من الكتب المتوسطة المختصرة الوجيز للواحدي، له 3 تفاسير: الوجيز مختصر، والوسيط الوسيط متوسط من اسمه، والبسيط متوسع ليس بسيط، يعني معناه متوسع، زاده بسطة في العلم والجسم، يبسط الرزق يعني يوسع عليه. فالبسيط متوسع جدا. ثم بعد ذلك تستفيد بما يعني مما شئت من
مصادر التفسير. هناك أمر مهم وتنبيه مهم فيما يتعلق بالإسرائيليات، ما رأيكم؟ ها؟ رحمه من الشيخ؟ ابن عثيمين رحمه الله. أحسنت. قال ما أقره الإسلام وصدق به ونحن نصدقه، وما لم يقر الإسلام ولم نصدقه نتحدث. وحدثوا عن بني إسرائيل ولا حرج. كذلك ما لم يصدقه الإسلام ما كذبه الإسلام لا نصدقه ولا نكذبه. ممتاز، أحسنت، رحم الله الشيخ ابن عثيمين. الإسرائيليات طبعا مروية في كتب ماذا؟ في كتب التفسير بالرواية، من كتب التفسير بالرواية التي يعني خصصت من تذكرون ماذا؟ كتاب يعني خاص بالروايات كلها في التفسير. ها؟ لا خاص ما فيها بالاجتهاد ولا. الدر المنثور للسيوطي، در المنثور للسيوطي، وهو الذي أخذه الشوكاني في فتح القدير تقريبا ووضعه في كتابه فتح القدير، وأضاف عليه التفسير بماذا؟ بالدراية. فتجد الإسرائيليات كثيرة فيها. هناك أهمية للإسرائيليات في تفسير كتاب الله عز وجل. أحيانا تأتي إلى بعض الآيات لا تجد أنك تصل إلى المعنى إلا من خلال هذه الإسرائيليات. مثال: قال ما خطبك يا سامري؟ قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول وكذلك سولت لي نفسي. طيب، ما معنى فقبضت قبضة من أثر الرسول؟ هذه إسرائيلية. ها؟ إيش رأيكم؟ إسرائيليات. تقولون لنا إسرائيليات؟ هذه ما في إلا إسرائيليات في تفسير. كيف تصل إلى التفسير؟ إسرائيليات. بعضهم تشدد وقال لا نأخذ بالإسرائيليات في تفسير كتاب الله عز وجل ونحو ذلك، ثم يأتي وقت تفسير مثل هذه الآيات ويأخذ بها. إشكالية. لذلك لماذا السلف رووها في كتبهم؟ حتى بعضها مروية يعني عن بعض التابعين وعن بعض الصحابة، لأنها تفك الإشكال. فقبضت قبضة من أثر الرسول، قالوا قبض قبضة من أثر حافر خيل جبريل عليه السلام الذي نزل في هلاك فرعون فنبذتها. لما تأتي الرواية الإسرائيلية على فرس ويصفون الفرس وهذه ما لنا علاقة فيها، أهم شيء وروايات مختلفة، لكن في النهاية أهم شيء أن نعرف المعنى أنه قبض قبضة من أثر حافر فرس الملك فقط. هذا هو. أيضا وهذه لا أدري هل فيها آثار يعني عن الصحابة أو، لكن أظن والله أعلم أنها كلها إسرائيليات يعني في هذا الجانب. قال وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم. طيب، ما معنى هذا الكلام؟ إذ يلقون أقلامهم قرعة. يلقونها أين؟ قالوا أنهم ألقوها في النهر، اختلفوا على كفالة مريم
قالوا يلقون الأقلام، لا أدري هل الذي نزل أو الذي طلع يعني يبقى قلمه فوق أو الذي ينزل تحت هو الذي يكون له كفالة مريم. حينما اختلفوا جاءهم هذا الأمر بأن يفعلوا ذلك عن طريق نبي الله عز وجل من؟ زكريا، فكفلها الله عز وجل زكريا لأن القرعة كانت عليه. أذان يا شيخ؟ طيب. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله. لا بأس. نبدأ. بسم الله الرحمن الرحيم. إذن ذكرنا أن الإسرائيليات مهمة، ولذلك وردت في كتب الآثار في التفسير، مهمة لمعرفة فهم بعض معاني كتاب الله عز وجل، وليس هناك طريق لفهمها إلا هذه الإسرائيليات. فنعرف أن السلف حينما ذكروها لم يكن ذكرها عبثا، لم يكن ذكرها عبثا، ولم يكونوا يتعاملون معها بحرج كما يتعامل معها بعض المتأخرين. طبعا إلا ما ذكرنا إذا كانت تخالف كتاب الله عز وجل وسنة النبي صلى الله عليه وسلم يوجد أو فيها بعض المخالفات الشرعية، فهنا يرد عليها، وكما قال النبي صلى الله عليه وسلم حدثوا عن بني إسرائيل ولا حرج. وأيضا من الأمور المهمة أيضا والتي ننبه عليها في هذا الجانب أسانيد التفسير. أسانيد التفسير لا يتعامل معها كما يتعامل مع أسانيد حديث الأحكام، فهي في علم وهذا علم آخر. ولذلك بعض المفسرين كانوا محدثين،
تجده يذكر روايات في التفسير لا يتشدد فيها كما يذكر الروايات في الأحكام التي تعلق عليها عمل وحكم ونحو ذلك. والسلف كانوا يتحرجون فيما يتعلق به عمل، وغير ذلك لم يكونوا بهذا التحرج الذي يعني قد يذكره البعض، أو تلك الاشتراطات في الأسانيد ونحو ذلك التي يعني أصبح بعض المتأخرين يقيس العلوم الأخرى على علم الحديث والذي فيه الجرح والتعديل ونحو ذلك، والرواية لا بد أن تكون يعني كلها عن ثقات أو لا يكون فيها انقطاع ونحو ذلك. فرواية التفسير المقصود منها فهم المعنى، إلا إذا كان يترتب عليها حكم شرعي فهنا يعني يكون التشديد. ولذلك أبو بكر رضي الله عنه وأرضاه حينما سئل عن قول الله عز وجل وفاكهة وأبا، ما هو الأب؟ فقال أي أرض تقلني وأي سماء تظلني إن أنا قلت في كتاب الله عز وجل ما لا علم لي به، أو كما قال، أو أنه قال إن قلت بكلام الله إن قلت في كتاب الله عز وجل برأيي. فهنا استعظم هذا الأمر، وقالوا أنه لم يجتهد في هذا في بيان معنى هذه الكلمة لأنه لا ينبني عليها عمل. طبعا بعض المفسرين يذكرون أنها شيء معين من أنواع النبات، وبعضهم يرى أنها كل ما كان من نبات الأرض الذي تأكله الأنعام، كما بين الله عز وجل متاعا لكم ولأنعامكم. فهنا يعني تفسير استنباط يعني من القرآن الكريم، تفسير القرآن بالقرآن من باب الاجتهاد طبعا. ولما سئل رضي الله عنه وأرضاه عن الكلالة فقال أقول فيها برأيي وأستغفر الله، لأنه ينبني عليها عمل، ينبني عليها قسمة مواريث، ينبني عليها حكم شرعي يطبقه الناس. فهنا اجتهد رضي الله عنه وارضاه وقال الكلالة هو الذي لا يكون له والد ولا ولد، يعني ليس له أصل وارث ولا فرع وارث، وإنما يرثه ماذا يسمونهم في علم الفرائض الحواشي، الأصول والفروع، ليس لديه أصول ولا فروع فيرثه من؟ الحواشي. فهذا أمر مهم يجب أن نتنبه له، وأسانيد التفسير هي من هذا القبيل الذي يعني يتساهل العلماء فيها. ولذلك ابن جرير ذكر كثيرا من هذه وقبله كذلك يعني مقاتل بن سليمان وغيرهم من المفسرين ممن ورد عنهم التفسير بالرواية أنهم يذكرون الأسانيد ويذكرون هذه المعاني. فهنا تنبيه مهم. أيضا التنبيه الثالث وهو ما يتعلق بأن بعض التفاسير هي تعتمد على قراءة غير قراءة حفص عن عاصم، الذي ما هي قراءتكم؟ ورش. من أين؟ لا، من أين؟ أي بلد أنت؟ نيجيريا. وأنت كذلك؟ ما شاء الله. بنين، ما شاء الله. قراءتكم ما هي؟ حفص، ما شاء الله. وأنتم؟
ورش عن نافع. بحكم يعني القراء والحرمين وكذا صارت حفص عن عاصم انتشر أكثر يعني، لكن في المغرب العربي وفي أفريقيا ونحن. أنت من الجزائر؟ أحسب أنك من السودة. ما شاء الله، أنت من الجزائر. ها ما شاء الله ما شاء الله، الله يبارك فيكم، ينفعنا وإياكم. أجل عندكم أيضا ورش، فهذه ينتبه إليها، لأن بعض التفاسير يعني المعتمد فيها عند المفسر يعتمد غير القراءة التي قد يفهمها الإنسان أو يقرأ بها دائما. فمثلا كيف تقرؤون نزاعة للشواء؟ نزاعة بالضم، ونحن نقرأها بالنصب، نزاعة للشواء. فتجد أن المفسرين، بل أغلب المفسرين إن لم يكن خاصة المتقدمين، كلهم يذكرونها بماذا؟ نزاعة للشواء بالضم. فتجد لما تقرأ بعدها تجد أن هذا ذكر الإعراب ونحو ذلك بأنها بالضم، فأنت على بالك أنها نزاعة وهم يفسرونها بنزاعة للشواء. فينتبه إلى هذا الملحظ المهم حينما تقرأ كتب التفسير، فلا تظن أن التفسير هو على نفس القراءة التي أنت تقرأ بها، فقد يكون هناك اختلاف أحيانا، بعض الكلمات متغيرة، يعني هي اختلافات يسيرة. بعض يعملون تعملون فيها يكثر فيها، السلام ورحمة الله، تكثر فيها هذه الاختلافات. فتثبت حاليا النصب وحاليا نزاعة للشواء عندنا حفص عن عاصم، لكن القراءات الظاهرة الأخرى كلها أتوقع والله أعلم أنها كلها نزاعة. أيوة، وهم التفاسير تجد أنهم يذكرونها، ولما يعربونها بناء على أنها مضمومة نزاعة للشواء. فأحيانا لما تقرأ تنبه لها في تفسير معين، تنبه إلى أنه قد يكون القراءة مختلفة التي بنى عليها الإمام الذي فسر القرآن، كابن جرير، كابن عطية في المحرر الوجيز، كغيره من العلماء، أنهم بنوا على قراءة أخرى ليست قراءة حفص عن عاصم. أي الظاهر نعم. لا لست في النحو يعني لكن أنا أبين هذه نعم. كذلك ما يتعلق ب خلاص قرب الختام، كم باقي؟ 5. طيب، أحيانا بعض التقسيمات تفيدك. فحينما تأتي مثلا إلى علوم القرآن عموما، فيها النزول وفيها علم جمع القرآن وفيها علم الآي والسور، وكذلك فضائل القرآن وأحكام القرآن والوقف والابتداء وجدل القرآن وغيرها من العلوم التي كلها اسمها علوم القرآن، ومنها التفسير. فتأتي إلى مثلا بعض العلماء يقسم القرآن إلى أنه مثلا عقائد وأحكام وقصص. هذه يعني فيها شيء جيد، أنك أحيانا تأتي وتأخذ مثلا تريد أنت القصص، فتذهب وتأخذ مثلا كتب ولفت في قصص القرآن كقصص القرآن لابن كثير ولبعض المعاصرين. أيضا مثلا في أمثال القرآن الكريم، كتب ألفت في أمثال القرآن الكريم، كتب في الوجوه والنظائر، الأشباه والنظائر، نعم هذه ونظيرها قول الله عز وجل، وهكذا يعني آيات متشابهة. ثم كذلك يعني بعض العلماء يختصر لك مثلا القرآن الكريم، وبعد أن اطلع عليه وبعد أن
فسره وبعد أن فيختصر لك مثلا بعض السور، يعطيك موضوعاتها ماذا تتحدث عنه. ومثل سورة الكهف، الفتن الثلاثة التي فتنة المال وفتنة صاحب الجنتين وفتنة العلم، وكذلك الخضر وموسى عليه السلام وقصتهم، وكذلك ما يتعلق بفتنة الجاه ذو القرنين الذي كان عادلا. فهذه تقسيمات مفيدة ومهمة حينما في تصورك لمواضيع القرآن الكريم. ومن أعجب ما اطلعت عليه، ولا أدري هل هو من كلام الشوكاني رحمه الله أم هو نقله عن غيره، قال: والقرآن يدور، يعني في معنى كلامه، والقرآن يدور على 3 أمور أو 3 قضايا كبرى، وهي إثبات وجود الله عز وجل، طبعا إثبات وحدانيته سبحانه وتعالى وقدرته ونحو ذلك، كلها تدخل في هذا الأمر، وإثبات النبوءات، كل القصص. قل ما كنت بدعا من الرسل، فتجد أن القصص هذه والمعجزات التي جاء بها الأنبياء ونحو ذلك كلها تتحدث عن ماذا؟ عن النبوءة، إثبات النبوءة. وكذلك قال: وإثبات اليوم الآخر، الحشر والميعاد ونحو ذلك. وهذا كثير في كتاب الله عز وجل، حتى لما يتكلم الله سبحانه وتعالى عن المطر والأرض والغيث ونحو ذلك وإحياء الأرض بعد موتها، يشير إلى ماذا؟ إلى قضية الميعاد، الساعة، القيامة، الحساب، الميزان، كل هذه، الجنة والنار، كلها تدخل تحت هذا الباب الذي ذكره الشوكاني، وهو إثبات اليوم الآخر والميعاد. فهذه بعض الأمور التي تفيد الإنسان فيما يتعلق بفهمه لكتاب الله عز وجل. وقضية أختم بها، وهي أن الإنسان لا يستعجل في العلم، لا يستعجل، هو يبذل السبب ويسأل الله أن يفهمه وأن يعلمه. وكذلك يعني هذه العلوم هي عملية تراكمية، يعني يمر عليك شيء لفظة في كتاب الله عز وجل مثلا ما عرفتها، فبحثت لها فوجدت معناها، ثم بعد ذلك تنساها، صح ولا لا؟ ثم تأتي مرة أخرى وتبحث مرة أخرى، وهكذا 3 مرة، 4 مرة، 10 مرة، تجد أنها تثبت، صح ولا لا؟ فلا يستعجل الإنسان في الثمرة، في ثمرة العلم، لا يستعجل في ثمرة العلم، فهي شيء يؤخذ يعني بنفس طويل، وكذلك تدرج. وما كان يشكل عليك اليوم سيكون بعدها، إذا استعنت بالله عز وجل وواصلت في طلب العلم، سيكون بعدها بوقت قد لا تتوقعه أنت غير مشكل وواضح عندك، وهكذا، وتترقى في سلم العلوم وتتراكم المعلومات، ويعني يصبح عندك ثراء وأنت لا تشعر. فلا تستعجل ثمرة العلم. بعضهم يحضر دروس معينة 1 2 ثم بعد ذلك يقول والله اتضح لي أني أنا ما قليل الفهم أو أنسى كثيرا أو نحو ذلك. هذا من تلبيس الشيطان، وكذلك من تثبيط الشيطان للإنسان. حتى لو أنك مت وأنت في طريقك للعلم فأنت على خير. من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة، فأنت في طريق الجنة. وأيضا إنما السيل اجتماع النقط، يعني فمن هنا معلومة ومن هنا معلومة، وهكذا، وكل يوم تكسب شيء، فبعد ذلك يفتح الله عز وجل عليك. فلا تستعجل في العلم.
أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا جميعا لما يحب ويرضى، وأن يجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين، وأن يوفق أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفق إمامنا ولي أمرنا بتوفيقك وأيده بتأييدك يا رب العالمين، وهيئ له البطانة الصالحة التي تدله على الخير وتذكره به. اللهم أدم علينا نعمك وأوزعنا شكرها. اللهم يا رب العالمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم يا رب العالمين آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. جزاكم الله خيرا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.